السلام عليكم، اهلا وسهلا حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين في صحة مزيانه ان شاء الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم زهور. نبداو كلامنا بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كدايرين اخواتاتي؟ صراحة توحشتكم بزاف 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 والله العظيم الا توحشتكم اخواتاتي، غبرت عليكم، ولكن غير الظروف اخواتاتي اللي غبراتني. والله كنت عيانه شوية، داكشي علاش ما بقيت صورت حتى شي حاجة. دابا راني باقا عيانه والله العظيم، غير ما بغيتش هكا. الاسهم بداو كيهبطوا ليا كلهم، صافي ما بغيتش نغبر هكا بزاف على القناة. قلت ارا نحط غير اللي قسم الله اخواتاتي. غير نتمنى اخوتي تقبلوا عليا، الله يفرحكم يا ربي ويسر اموركم. المهم الغزالات ديالي، هنا بديت معكم البنات من الفطور. اش غنقول لكم، يوم من ايام العطلة البنات يوم من ايام العطلة افتكرت حبيبه ديالي. الدراري راكم عارفين دابا كما قلت لكم شادين عطله، صافي يعني ما كنفيقوش بكري. الوقت اللي كنفيق عادة باش كنوجد ماكل الفطور ضروري كيصبحوا ناعسين. عارفين ملي كتكون العطلة هكا كيباتوا سهرانين الدراري. الصراحة انا ولادي ما كينعسوش بكري، ولكن ملي كتكون المدرسة يعني راه ضروري كينعسوا بكري باش يفيقوا بكري. الصراحة المدرسة كتنظم لينا البنات الوقت، والله العظيم الا كتنظم ليا الوقت. انا بعدا كتنظم ليا وقتي، كتفيقي هكا بكري، كتقضي شغالك بكري، ما كيجيكش داك العجز. كنقول الوقت العطلة كنقول الوقت ما فطروا، وقت ما تغداو، وقت ما، ولكن المدرسة كيكون داكشي كله منظم. يعني الفطور كيفطروا الوليدات في الوقت، الغدا خاصهم يجيو من المدرسة يلقاو الغدا واجد، حيت كيرجعوا هكا مع الجوج راكم عارفين. العطلة لا، العطلة وقت ما واخا نتغداو حتى الربعه ماشي مشكل والله العظيم لا، هذا الفيديو قسما بالله الا تغدينا حتى الربعه البنات، ما نكذبش عليكم نقول لكم الصراحة. ولكن الفطور ما فطرناش بكري، يعني كنوجد الفطور نقول لكم شي 11 هكاك عادة باش كيفطروا هما، عادة باش كنوجد لهم انا الفطور. انا مازال فقت هكا مع 10 وصافي، وبقيت هكا متكي حداهم فايقه، ولكن بقيت متكي حداهم وهما بقاو ناعسين، ما بغيتش نفيقهم. ايوا صافي الكبيدات ديالي هنايا حطيت داكشي اللي قسم الله في الفطور، حطيت فريميج زيت العود والزيتون وال parisienne باقي سخون. صافي الغزالات ديالي وكويس ديال اتاي. صافي هنايا عطيتهم فطرو، صافي خليت ابتسام صفاء ومروه صفاء ومروه وما كيخرجوا السطح يلعبوا، فرشت لهم واحد الحصيرة في السطح. صافي خرجوا هكا السطح يلعبوا، وبسومه وادم دخلوا يعاونوني. بسومه راه كتجمع ليا لداخل مسكينه، كتجمع ليا في الكوزينة وكتجمع ليا فين كنجلسوا زعما. صافي كتجمع ليا في البيت، وانا يا دزت انا direct غادي نحك هاد البوطه هادي. الصراحة توسخات ليا البنات بزاف هذيك الريوسه، وهذاك الحديد ديالها حتى هو توسخ، بقى كيبقى يطير عليه ليدام كيلصق عليه. ايوا صافي خواتاتي جبت هاد ال produit هذا دهنتهم مزيان، قلت بما ساليت خليهم يرطابوا على خاطرهم. بما هكا غسلت الماعن وجمعت الكوزينة وداك الشيء، وعاد باش غادي نحكهم. دهنت حتى البوطه حتى هي. صراحة البنات ملي كدهن هاد ال produit زوين صراحة، ملي كندهنها به وتخليها غير واحد شوية صافي، عرفتي داكشي اللي كيكون لاصق وسميتو دغيا كيزول، ما نعاودش لكم دغيا كيتحيد والله. كترجع البوطه كتشعل. اكثرية عندي انا هاد البوطه بيضة، يعني اي حاجة كتبان فيها، اي حاجة كتبان فيها والله العظيم الا كنمسحها 2 مرات 3 مرات في النهار. ملي كنطيب كندوز عليها هكا الشيفون ديال ال potager كنمسحها ضروري، حيت راكم عارفين كما قلت لكم راها بيضة، اي حاجة كطيح عليها غير طريقه مثلا ديال الخرقوم ولا شي هذا صافي كتولي حالتها، ولكن ملي كتمسح كتولي زوينة ايوا صافي الغزالات ديالي هنايا راني درت هذاك الشيء، دهنتهم خليتهم هكا غير طابو. صافي دزت غادي نحيد هاد الماعن ديال الفطور نغسلهم نحيدهم عليا، عاد باش غادي نحك هذيك البوطه ان شاء الله. حكيت هاد الشبكة حتى هي، صراحة ما خرجتهمش البنات برا كما قلت لكم الدراري خارجين كيلعبوا برا. صافي وما عنديش اصلا الماعن بزاف، يعني ملي كيكون الماعن هكا بزاف وداكشي كنخرجهم برا، ملي كيكون داكشي قليل صافي كندخلهم هكا. صافي الغزالات ديالي كما قلت لكم ملي كيكون داك الماعن قليل داكشي صافي كندخل الماء هنايا وكنغسلهم انا حدايا، كندير هكا غير 2 بانيوات فيهم الماء يعني كافيين كيشيلوا الماعن مزيان وكلشي. صافي كنغسلهم هنا حدايا واقفة، حيت ملي كنخرج من برا كنتحنى بحال هكا كيضرني ظهري، اصلا دابا مريضه الله ينجيكم ودارني ظهري والله العظيم. ايوا صافي الكبيدات ديالي هنايا درت هذاك سميتو، غسلت هذيك البليصه ديال الشبكة. صافي كملت هاد الماعن كلهم حطيتهم هنا في الشبكة يتسقطروا. وصافي دزت هنا direct غادي نحك هاد الريوسه. جبت هذاك الجيكس الحرشه البنات، هو اللي كينفعني صراحة، هو اللي ما كيخلي حتى شي حاجة. صافي كندوز عليهم، عرفتو راه داكشي دغيا كيتحيد، دغيا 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 كيتحيد. درت هاد الميكا البنات في ايديا باش ما يضرنيش هذاك ال produit في ايدي صافي، حيت ما عنديش les gants. صافي درت هذاك الميكا صافي. الغزالة ديالي راه كما قلت لكم والله العظيم دغيا كيزول داكشي دغيا. راه مازال هنا مزربه شوية la vidéo. صافي الكبيدات ديالي غادي ندوز على داك هاد الريوس، واخا هكاك انا ما مسخينش بزاف، مع ديما كنغسلهم وما مسخينش. عندي هذاك السلك، هذاك السلك ديالهم هو اللي عندي شوية موسخ، ولكن دوزت عليه صراحة رجع كيشعل، رجع كيشعل. عرفتي كندير كما كندير هكا السلك كيبان لك داكشي كيتقشر، داك الليدام وداك الشيء كيتحيد البنات والله. شوفوا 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 كيفاش كيبان لك هذاك البلاصة كتولي كحلة والله العظيم الا رجعوا كيشعلوا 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 شعيل. ايوا صافي الغزالة ديالي صراحة راه ملي كنغسل البوطه ما كنغسلش هادو دائما دائما، ما رفاش عادة كندوز عليهم غير بالحلفه. صراحة ما عمري درت ليهم هاد ال produit صراحة الله، والله ما عمري درتو، كندوز عليهم غير بالحلفه ولا جيكسا حرشه صافي. صافي كنحطهم. دابا درت ليهم هذاك ال produit كتشوفي داكشي كيتقلع سبحان الله العظيم. والله الا غزال هاد ال produit صراحة الله، يستاهل فلوسو حلال والله الا فلوسو حلال. صافي الكبيدات دزت هنا البوطه حتى هي غادي نحكها، نضرب عليها واحد الحكة صراحة. داك الريوس هكاك الكحلين هكاك هما، هكاك هما تقشروا ولاو بحال هكاك، يعني هي ملي كتغسل صافي ما كيبقى فيها حتى شي حاجة، ولكن شي بلاصة مقشره راه هي كتبقى هكاك ما غاديش زعما تبان. صافي الغزالات ديالي دزت هنا حيدت عاودتها بزيف ناشف، كنمسح ونعاود. صافي غادي نغسل هذيك الرخامه حتى هي مزيان مزيان، حيت غادي نوجد عليها هكا الغدا حتى هي غنحكها باوني وجافيل. صافي الكبدات ديالي وغادي نشللها مزيان حتى هي بالماء. صافي البنات صافي غادي ندوز هكا نوجد معكم الغديوه ان شاء الله. المهم داكشي اللي قسم الله. نتمنى خوتي لو وصلتوا حتى لهنا خلوا لي like معكم، الله يفرحكم يا ربي ويسر اموركم. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالي نتمنى خوتي تشاركوا عندي وتفعلوا هكا زر الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد اخواتاتي، الله يفرحكم يا ربي. شكرا للناس اللي انضموا للقناة جداد، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. اخواتاتي القدامات اللي معايا من اول قناة شكرا لكم بزاف على التفاعل، شكرا على اللايكات، شكرا على التعاليق ديالكم الزوينة. الله يكثر خيركم يا ربي والله يسهل عليكم والله يجعل في ميزان حسناتكم. هادشي اللي غنقول اخواتاتي. المهم الكبيدات هنايا من بعد ما ساليت هكا الربينه كنفكر شنو غندير الغداء، شنو غندير الغداء. صافي كتبان ما كنلقى ما كندير، كتبان ليا هذه في ال plan، كتبان ليا الرفيسه في ال plan البنات والله العظيم الا كتبان ليا الرفيسه في ال plan. كتجيني ساهله صراحة. المرقه دائما كتطلع في الراس، يعني صافي ما كتبقايش هكا تبغيها. صافي المهم اشنو قلت، ما اشنو غندير، ما اشنو غندير، راه غنديروا الرفيسه والله العظيم صراحة توحشناها البنات. شحال هادي ما درتها، شحال هادي ما درتها، قبل رمضان يمكن ما درت الرفيسه. صافي قلت راه غندير شوية رفيسه اليوم. هنا البنات كندير انا المسمن، ما كنديرش هكا التريد، الاكثرية كدير المسمن. كندير التريد الا كانت شي حاجة كثيرة مثلا شي ضياف ولا شي حاجة كندير هكا التريد كيسربيني. العادي كندير غير المسمن حيت ما كنديرش بزاف. انا دابا تقريبا دايرة نص كيلو تاع الفورص ونص كيلو تاع الفينو صافي، يعني هادشي اللي درت، ما درتش بزاف البنات. يعني كنديرها كمسمنات كتجي زوينة بالمسمنات البنات، كتجي رقيقه وزوينه. صافي الغزالات ديالي غادي كنطيب هنا المسمن. هنا البنات المريقه راني طيبتها، طيبت شوية ديال الدجاج والبصله وهكا شوية ديال العدس والحلبه وداك الشيء. طيبته البنات في الكوكوط هو الاول، مني ساليت هكا الروينه قبيلة درتو كيطيب. صافي خواتاتي ودرت هنايا كما قلت لكم راني كنطيب دابا في المسمن، ايدي هك وايدي هك كنقرص في نفس الوقت، كنقابله هكا البوطه وفي نفس الوقت غادي نبدا نقطع فيه غادي نقطع هكا في المسمن كما شفتوا. هنا البنات ما عارفين المسمن ديال الرفيسه راه ما كندير فيه لا سميتو لا سكر لا حتى شي حاجة، لا سكر لا زبدة لا والو، كندير غير الزيت، وحتى الزيت ما كنكثرش بزاف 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 زعما. صافي داكشي ما كيتحمرش دغيا، ولكن كيجي زوين البنات، راه كيتنفخ راه كيجي واعر والله العظيم. انا ملي كنكون طيب هكا في المسمن تاع الرفيسه كنتشهاه مع اتي، كنتشهاه هذيك الساعة كيكون باقي سخون مقرمال وعرفتي ومحلول على مزيناتو ايوا يا الكبيدات ديالي ماشي مشكل. المهم هنايا راني دزت غادي نقطع هكا الرفيسه كيما شفتوا البنات، راه ما كاين لا بريستيج لا حتى شي حاجة، لا مقص لا والو، كنقطع غير بايديا حيت راه انا وليداتي البنات راه ما كاين معنا حتى شي واحد زايد. مازال ملي كيكونوا الضياف وداكشي راه غادي تقطعي بالمقاس وغادي تزوقي وديري البيض وديري داكشي. اما دابا كاين غير انا وليداتي، يعني داكشي اللي قسم الله كنديرها بلا بريستيج بلا حتى شي حاجه. صافي الكبيدات، هنا راني كنقطع كما شفتوا، كنقلب في نفس الوقت كنقرص عاوتاني. ملي كتقرب طيب ليا هذيك المسمنه كنبدا نقرص في الاخرى. صافي تنكملت. ايوا صافي الغزالات ديالي، هنا راني ساليت البنات، كنصور معكم غير لقطات وصافي. هنا راني ساليت البنات الرفيسه، صافي غادي نسقي ان شاء الله. هنا البنات ما بغاوش يبعدوا مني، كانوا في السطح، ملي شافوني سمعوني غادا نسقي قلت لبسومه اجي حدايا راني غنسقي وداكشي. صافي جايين حتى هما كيتجاراو. صافي البنات، هنا كنكب في البلول وكنحرك بهذيك المغرفه باش يهبط ليا هكا البلول لتحت، باش كلها هكا تسقى، ماشي تسقى النص ويبقى النص. صافي الغزالات ديالي، هنا غادي نسقي القصيري ديالي وغادي نخرجها هكا للسطح برا، وغادي نجلسو هكا نتغداو على برا على برا هكا السطح ديال ادم واحد الليلة تما. دابا نصور معكم البنات. كيديروا ملي كيكون هكا الحال سخون كيدير لي واحد الليلة في السطح، صافي كنجلسو في السطح وكناكلو. ملي كيكون هكا الحال بارد راه كنكونوا لداخل. ايوا صافي الكبيدات ديالي، هذا هو الفيديو ديال اليوم، وهذه هي الغديوه ديالي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وهنا كيسالي الفيديو ديالي، كنقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم اخواتاتي، والى.